تهضر لنا اليوم على الشيطان اخويا. الشيطان ايوا الشيطان الحقيقه هي الخبزه كتهضر، هي الخبز. انت ملي كتهضر ما كيبقاش الشيطان ما يقول الحقيقه الله، الشياطين كلهم كيسكتوا. فهمتي ولا عمي؟ سبحان الله. تقول لك الخبز هي الخبز، والخبز هي الافاده، ولو ما كان الخبز ما يكون لا دين لا عباده. والخبزه منين عطاها لي السيد في يدي طلع فيها القلب، حتى هي فيها الحب، والحب بلا حب الله. الخبز هو الخبز، والخبز هي الافاده، ولو ما كان الخبز ما يكون لا دين ولا عباده. وخبز تحتي باطل وما سمع حد عياطي. فهمتي ولا عمي؟ وداك الخبز الله يجعله حلالا طيبا، اللهم طعمنا حلال في هذا البلد الامين وفي هذا البلد الطيب. من بلاد وزان الى ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. كيضرب المثل وكيقول لك دار وزان، اهل وزان اهل الميزان، دار ضمانه وما ضمنت، ويعلم الله شمن سر كاين تما المفتاح في يد الله. دار ضمانه وما ضمنت، قال لك يغرق العالم في الويتان الودنين، واهل وزان يبقاو فيه غير حتى للكعبين. هذا من كرامه الله. بلاد 44 والي ما علمناش عليهم لا اللي مات منهم ولا اللي باقي حي كيغلي على رجلو، الله اعلم. والاولياء الله ما تقطعوش، اولياء الله تعالى دائما المؤمن كل ولي الله. من هنا يكون على هذا البشر كل مؤمن الا وهو ولي الله، والله وليه، والله ولي المؤمنون والمؤمنون اولياء الله. والشيطان ما الشيطان الشيطان دازو الملائكه بواحد اللحظه سبحان اللي ما كيسهى ولا ينام. والشيطان سهى واستعجب، ولقاوه كيقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا له كيفاش وقفوه؟ ما كانوا ماشيين وقفوه. قالوا له كيفاش انت الشيطان الملعون وكتقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم؟ قال لهم انا فين كاينه دابا؟ نتوما ملي كنتو ماشيين؟ قال له كنا ماشيين واحد غلط، ولكن من سمعنا انت كتقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقفنا، انت الشيطان وكتقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال له وانا دابا فين كاينه؟ قال له انت في الدنيا. قال له منشيت بان الله عز وجل ونبيه قالوا الصدق. قال له انت مصدق؟ قال له ولي ما نصدقش، انا دائما كنت مصدق وديما انا عبد الله. فهمتني؟ قال له كيفاش انك كتقول بالمثل؟ قال له نسيت بان الدنيا ملعونه وما فيها ملعون، وخير ما في الدنيا تركوها، وان الصلاه في وقتها خير من الدنيا وما فيها، وتارك الصلاه ملعون، وتارك الصلاه ملعون، تارك الصلاه ملعون. قال لهم انا اذا انا ماشي بوحدي ملعون. قال لهم ونسيت اعوذ بالله من شياطين الانس والجن. قال لهم انا في راسي شياطين الانس تساوني في راسي انا الشيطان، وبقيتوني كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لهم اذا المساله علمها عند الله، واخا نتوما الملائكه ما تقولوش توصلوا الاسرار. ايوا شفتوا الشيطان شكون هو؟ الشيطان راه ماشي دري، الشيطان راه عالم في السماء قبل ان يكون عالم في الارض. اذا الشيطان هو معلم في حقيقه الله، هو اللي كيدوز الامتحان لبنو البشر الارض، هو اللي كيدوز الامتحان كاملين. ان الشيطان يريد ان يفرق بين الله ورسوله، حتى الرسل اللي هما رسل الله هذا العالم، هذاك الشيطان حتى كيمشي لعندهم وما كراهش يفرق بينهم وبين ربهم، حتى هما كيدوز لهم الامتحان. الا ما تبتوش الله وعطاهم الثبات وعطاهم القوه والقبول من عنده، داك الشيطان راه يلعب بهم حتى هما، ويا ما لعب بهم وبقى السر مخفي عند مولاه، بقى يعني في ستر رب العالمين. نعم. أتعلمون لماذا؟ فمن له الجواب. لماذا ربنا قد يصيب أيوب عليه السلام بالدود يأكل من لحمه؟ مسألة هنا كيخصها فهمتي، كيخصها الفكر والتفكير، ماشي التخمين والتدبير. التخمين لا يجدي شيئا، اما التدبير بيد مولاه ما عندك ما تدبر، لا تخمم لا تدبر لا ترفد الهم ديما. الفلك ما هو مسمر ولا الدنيا مقيمه. يعني المساله هنا يا اخي العزيز، هذاك واخا هو رسول نبي او نبي من انبياء الله الصالحين، الا وان ذاك الدود اللي كياكل ضروري كاين اسباب مساقه في ذاك الامر، اما لذنب قد اقترفه هذا العبد، او خطيئه او كبيره، أو شيئا قد أغضب الله عنه، فلمحبته فيه. إذا كان الله يحب قوما أو يحب أناسا أفرادا أو جماعات يبتليهم ببلاء أو يصيبهم بمصيبة لكي يغفر لهم خطيئاتهم وذنوبهم. ونحن في هذا الزمان وفي هذا المكان وفي هذا اليوم وبهذه الساعة وفي هذه الأيام وفي هذه الحالات، وسبحان مبدل الأحوال من حال إلى حال. إلى أن الله المحبة ديالو فيه ما باغيش يعذبو العذاب في الآخرة. يعني صابو داك المصاب هذاك حتى إلا كلا الدود من لحمو، فكان يقول مسني الضر، ربي ينادي ويناجي أنه قد مسه الضر من هذا الشيطان اللعين ومن هذه الدنيا الملعونة ومن هذه النفس التي قد أصابتها هذه المصيبة، وأنت أرحم الراحمين، فاستجاب الله له. إذا هو المسألة هنا هو ربي يعذبو داك العذاب ديال الدنيا اللي هو يعني عنده واحد الحد، واحد المدى محدود،
باش ما يعذبوش داك العذاب اللي هو في الادب الخالد المخلود. وهذه هي الحقيقه ديال هاروت وماروت نفسهم الذين قد وقعوا. ان هذا الشيطان يا اخي ما ترك حتى الملائكه في السماء، حتى ملائكه السماء ما سلموا من يديه. اذا المساله والله لها اسرار عظيمه اخرى لا يعلمها سوى الله. اذا يا اخي شوف، ملائكه هاروت وماروت قد اقترفوا اقترافات بأسباب قد سيقت وعلى حساب هذا الشيطان اللعين الملعون والدنيا وما فيها ملعون، فصاروا حتى هما قد أصابتهم اللعنة، فصاروا يقولون ويرغبون الله أن عذبنا عذاب الدنيا ولا تعذبنا عذاب الآخرة، فحكم عليه حكمه وهو كما يذكرون أنهم في سماء الدنيا يعذبون في منطقة ما حتى يوم القيامة كي لا يعذبون عذاب الآخرة. فحينما ينتهي مدة عذابهم في الممتد المحدود يغفر الله لهم ويعفو عنهم لكي لا يعذبوا عذاب الآخرة في العذاب الآليم الأبدي. إذا هذه الحالات هذو كيخص الناس تاخذ منهم العبرة، أن راه أي إنسان أي مؤمن بالخصوص في الدنيا كتصيبه بلية أو رزية أو قلة أو علة أو هجر أو غربة أو مرض أو مصيبة من المصائب، فذلك رحمة به ليغفر الله له ذنوبه ليبدل سيئات عنه ولكي لا يحسبه على عذاب الآخرة لسر يعلمه الله في قلبه أو نفسه أو خصلة يحبها لإيمانه به قد يكفيه الله عذاب الآخرة فيعطيه عقوبة خفيفة في هذه الدنيا فيجاوز عنه أمر الآخرة. إذا سمع الشيطان أخي شكون هو؟ الشيطان واحد السر عظيم عند الله ما نقدروش حنا نبلغوا السر الأقصى منه. ومادام كاين واحد الإعلان أن عالم الآخرة هو ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر ببال وقلب بشر، رغم هذا العلم والشريعة ورغم هذه العلوم على الأرض ورغم هذه الإشارات والسنة ورغم هذه الكونيات والوجدانيات كاملة، إلا أن السر العظيم بقى عند الله تعالى وتبارك. وغدا يوم القيامة الناس كاملة غتبهر ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر ببال وقلب بشر. ودابا عاد غادي نرجع عندك عند الشيطان اللي سولتيني. الشيطان يا أخي هو خلق من خلق الله، فسبحان من خلق الخلق وأعطاه حقه وأنه لكل ذي حق حقه. يا أخي العزيز، لا يظنون الناس أن الشيطان الذي خلقه الله وهو لا يعترف بأن يركع أو يسجد لغير الله وسره عند الله ما هو إلا خلق من خلق الله وحقه وأمره لله وعلى الله. لربما قد تقع هناك التدخلات والتشابكات في المخ ديال الانسان في الدماغ ديالو، الا ان الاسرار العظيمه دائما كتبقى عند مولاها العزيز. الشيطان ماشي دري، عالم في السماء قبل ان يكون عالم في الارض، عاش في زمره الملائكه، خلق وهو فكان ابليس من الجن ففسق عن امر ربه، الا ان الشيطان حينما اصبح ملعونا واخرج ادم وحواء من الجنه فاصبحوا ملاعين في هذه اللعنة وجرت عليهم هذه اللعنة، اهبطوا إليها بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. والدنيا قد ذكر فيها على الحديث القدسي وعلى ما جاء على لسان الرسول الكريم عبر هذه الأحاديث تقول الدنيا ملعونة وما فيها ملعون وخير ما في الدنيا تركها وإن الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. إذا هي الدنيا صبحت ملعونة بلعنة الشيطان، وهذوك اللي خرجوا من الجنة قد أصابتهم لعنة الشيطان، وكل ما في الدنيا صار في لعنة الشيطان إلا المصلين الصادقين المخلصين وليس المرائين المنافقين. فويل قد أصبحوا في الويل الكبير. هذاك اللي ما كيصليش هذاك راه درجة خفيفة على اللي كيصلي هو غير مخلص وغير ماذا أقول غير يقيني بربه، يعني سوى رياء وسوى نفاقا بين الناس. إذا هي اللعنة ها هنا في هذه الدنيا ما من فلت منها إلا ما شاء الله الرحمن. أما الشيطان اللي سولتني عليه هو كان يذهب حتى للرسل يا أخي العزيز. من ذهب للملائكة وذهبوا ضحيته ملائكة أنا وهاروت وماروت قد ذهبوا ضحية هذه الحقيقة، فما بالك بأبناء آدم يا أخي العزيز؟ وها أنت ترى الشيطان من أول الزمان إلى آخره كيف بعثر تاريخ البشر، كيف سيره كله حروبا وكله أمراضا وكله آفاتا وكله عاهاتا، وليس ذلك إلا بأسباب وأسباب تجر أسباب، وسببها الرئيسي لعنة الشيطان في هذه الدنيا التي صارت بلعنته ملعونة وما فيها ملعون. وخير ما في الدنيا تركها وإن الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. وهذا اللي دينا معكم الصلاة على النبي في السر والعلان، الصلاة المرغوبة والصلاة المطلوبة
الصلاة المحبوبة هي صل على النبي بلسانك وأكثر في الصلاة عليه، تكون لك نجاة وسلامة إلى يوم القيامة وشفاعة إن شاء الله، والبقية لله. الشيطان، أنا غنجاوبك جواب صحيح، هو سر من سرائر الله، وهو معلم يا أخي، هو الذي يمتحن بني البشر، وهو عالم في السماء قبل أن يكون عالم في الأرض. هو الذي سيمتحنك، هل ستسرق أم لا؟ هل ستكذب أم لا؟ هل ستزني أم لا؟ هل ستشرب الخمر أم لا؟ هل ستضل أم ستهتدي بخوفك من الله وحبتك فيه وخشيتك وخشوعك، أم أنت ما بقي لك وجها في ذلك؟ إذا الشيطان اللعين هو سر من سرائر رب العالمين، نستعيذ بالله من نزغه ومن عدوانيته، وهو عدو الإنسان من مهده إلى لحده. لا سلاح لك في هذا وذاك إلا طاعة رب العالمين على قدر ما تستطيع، وتقوى الله وعلى قدر ما تستطيع، وثقتك في الله مطلقة وإيمانك به قويا، وخاصة في الشدائد والمواقف، ليهبك الله ويزيدك قوة على قوة ويزيدك إيمان على إيمان. وإلا إن هذا الشيطان الذي هو يراكم وقبيله من حيث لا تروهم والله سيبعثر الإنسانية بعثرة إن لم تأخذ له السلاح القوي الذي قومه الله به، ألا وهو طاعة الله عز وجل والرجوع إلى ذاك الكتاب الكريم وسنة الرسول الكريم من غير تداخل وتشابك كثير، لأن يفترون أحيانا الناس على الله ورسوله الكذب، يقولون قد قال الرسول والرسول ما قال، إنما نحن المؤمنون إذا ما سمعنا قد قال الرسول آمنا بالله ورسوله، قالوا سمعنا فأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير، اللهم اجعلنا منهم ومن بينهم. إذا الإنسان يأخذ الحزم نفسه، يأخذ الحسن ذاته، يأخذ الحزام بذاته بحزام رب العالمين ورسوله، ويتحزم بربه يعني وبنوره، ولا خوف عليه ولا يحزن، ولو على قدر ما يستطيع. ومن هنا لتطمئن نفوس المؤمنين في بلاد الإيمان، من بلاد المغرب إلى بلاد الصين، وبلاد العرب إلى بلاد العجم في الحقيقة، وهي إنسانية واحدة، والمهم هو المشاركة والاشتراك في قيمة هذه الروح وهذه النفس البشرية وهذا الضمير الإنساني. في الحقيقة إيمانك يكفيك، على قدر إيمانك على قدر ما تنال. نرجو الله أن نكون من أصحاب الإيمان القوي، الله يزودنا ويزيدكم بخير الزاد، ألا وخير الزاد واللباس التقوى. الزاد اللي كلاه ما عمره يجوع ولا يعطاش، واللباس اللي لبسوا اللي ما عمره يتوزع أو لا يتمزق ولا يتوسخ. الله ينقي طريقنا وطريقكم بالشوك، والله يصفي الكلتة ديالنا وديالكم من الخشاش، والله يجعل سيد ربي يصفي النفوس لمولاه، وإنا لله وإنا إليه راجعون. والصلاة والسلام على الحبيب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى لقاء آخر إن شاء الله، مع السلامة أخواني، تحية طيبة.